هي الجرميه من راسه يمكن اذا موجود. على تواليت لحالهم بمول او حيلا محل فيه اولاد يتعرضوا، بقى كثير لازم ننتبه على الاولاد. بس انا يعني انا محل public ما بعرفه. على كل وانا رح ما رح انتبه على صحتك لانه اسم الله برفع سنتين وعمل لك هيك دراسة بحثلة انا ما الكرة الخضراء. بعت له واحدة من راس بيروت. اليوم فوائد هيك مشاريع. دغري من بعد ما تابع حديثنا. من غنية فيروز. يعني pathetic، يعني بحزن هيك شيء.